ربك سبحانه وتعالى قال في كتابه العزيز: وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. صدق الله العظيم. الغرق يا جماعة هو نوع من أنواع العقاب من الله عز وجل للكافرين والعصاة. حتى العاصي ممكن يغرق. تخيل، مش لازم يكون كافر عشان يغرق. فالمعنى ده أو التفسير بتاع الحلم ده تفسير خطير جدا، وعلى الكل أن يسمعني. معنى الغرق في المنام أحيانا بيكون للعاصي بمعنى العقاب، يعني هيأتيه العقاب من عند الله تعالى نظير عصيانه لله. ربنا ممكن يصبر عليك مرة 2 3 4 5 6 ألف، إنما بعد كده مش هيديلك فرصة خلاص، لأن ربنا قال لك في الحديث إيه؟ قال لك إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت. يعني ربنا يمهل ولا يهمل. ربنا يمهل ولا يهمل. هيمهلك، هيعطيك ما تريد، بس ساعة ما هياخدك لو في حالة ان انت ما بتحترمش نفسك وتتلم، هياخدك اخذ عزيز مقتدر. خلاص انتهى. هيسلط ربنا الدنيا كلها عليك، وربنا قادر على ان هو يمحيك في لحظة. يعني انت اللي هو اللي خلقك اصلا اساسا، هو عارف بقى. ربنا عارف كل حاجة فيك، عارف نقاط ضعفك ونقاط قوتك وكل حاجة. ما هو اللي رزقك يا ابني، هو اللي بيديك كل حاجة. يعني انا لا ارى الغبي الا لو كان انسان غبي فعلا. الغبي هو اللي بيروح يفكر انه يعمل في الناس زي ما هو عايز، ومفكر ان الحمار ده، يعني حتى من غباء الانسان اللي بيرتكب الذنوب والمعاصي وبيظلم الناس، من شدة غبائه، ان ربنا سبحانه وتعالى اخفى عنه ان ربنا مطلع عليه. يعني انت يا حمار يا بجم، يا اغبى مخلوق خلقه ربنا على وجه الارض، يا اللي بتظلموا الناس وبتقتلوا الناس وبتموتوهم. انت اساسا مخلوق من الله، يعني ربنا اللي صنعك، هو اللي خلقك. فلما تروح يا غبي يا ابن الغبي تروح تضرب واحد ولا تأذي واحد ولا تموت واحد، هل انت مفكر كده اللي انت عملته ده يعتبر تطور منك، وان انت خلاص بقى محدش هيقدرك يعني، ولا ايه يعني؟ ده انت اغبى مخاليق ربنا. عارف اللي انت ضربته ده واللي اذيته ده واللي موتته ده يا حمار منك ليه؟ هيجي يوم القيامة هياكلك حتة دين قفا على قفاك قدام ربنا، وربنا اللي هيبقى مديله الإذن بده. تخيل. وهيقتلك زي ما قتلته في الدنيا، وساعتها هتصوت وتقول الحقوني، ومفيش بني آدم هيلحقك. حتى ربك نفسه مش هيتدخل، ملوش دعوة. ليه؟ لأن أنت اللي عملت كده فيه. يوم ربنا هيردها لك. مش كده وبس، ده هيقتلك زي ما قتلته في الدنيا، وهياخد من حسناتك وانت هتاخد من ذنوبه. يلا يا عم. ثم بعد ذلك هياخدك ربنا بعد كل ده، هيدخلك في نار جهنم يا اغبى مخاليق ربنا. يعني انا بتكلم كده بجد من حقرتي ليك، لان انا بحتقر الغبي. الغبي مين هو الغبي؟ اللي مفكر ان ربنا مش شايفه، وعمال بقى يظلم الناس ويضرب الناس ويقتل في الناس ويضيع دول ويضيع مش يعني بجد انا ما شفتش غباء زي غبائك. لان انت اغبى مخلوق، وربنا جعلك حمار في نظرنا، لان حضرتك هتموت وكله يعني حضرتك هتتكل على الله وتموت، وكل الناس دي هتدعي عليك. شفت بقى؟ كل اللي انت ظلمتهم هيدعوا عليك. يبقى انت في القبر بتتشوف نارها، والقبر ولع بيك بنار جهنم وحرق جدة ام اللي خلفك، وانت قاعد بتصوت وبتقول يا رب الحقني او يا ناس الحقوني، ولا حد هيرد عليك ولا حد هيسمعك. بمجرد ما تخش القبر وتقول في 60 ده هتاخدك، ولا حد هيبص لك اصلا. اهو ده اغبى مخاليق ربنا، الانسان اللي بالشكل ده. اما الانسان الذكي الذي أنعم الله تعالى عليه بنعمة الذكاء والفطنة، هو الذي لم يفرط وقت ولم يفرط في دقيقة واحدة في الدنيا من غير ما يغتنمها لوجه الله. يا سعدك يا هناك، يلاقي جنازة يجي رايح ماشي فيها حتى لو ما يعرفش مين اللي مات. يلاقي واحد غلبان في الشارع مش لاقي ياكل، يجي مطلع له طعام وياكله.
يلاقي بنت بتتجوز ومحتاجة فلوس يساعدها بالماديات. اهي دي الناس اللي تعتبر من اذكى مخاليق ربنا. ليه؟ ما ضيعش فرصة ولا حتى دقيقة فيما لا يرضي الله، لا ده كل وقته انفقه فيما يرضي الله. اهو ده الذكي. فاز بالدنيا والاخرة. فاز في الدنيا بان كل الناس دي ادعت له، وفاز في الاخرة ان ربنا راضي عنه. شفت بقى؟ ادي الكلام. فلما تشوف منام زي ده انك بتغرق، يبقى انت كده عندك غباء متراكب، يعني غباء مركب. غبائك غباء مركب. مركب ليه؟ لان انت ضيعت نفسك وضيعت اللي حواليك وموتت العالم، وبالتالي فين المكاسب اللي انت كسبتها؟ ولا اي حاجة. حققت ايه حضرتك من ساعة الحرب ما اشتغلت؟ ولا اي حاجة. كل اللي انت عملته ان انت موتت لك 50,000 واحد. ال50,000 واحد دولت هتروح في 60 دقيقة تاخدك وهتموت انت ان شاء الله باذن الله قريب، وهتروح وايدك ملطخة بالناس دي. هو ده اللي انت عملته. ده فوق كل ده كمان اقتناعاتك بان الاسلام مش هو الدين الاخير، ده انت معترض عليه. فانت هتموت والناس دي كلها هتدعي عليك، والعالم كله هيرتاح من وش اللي خلفك، واخد بالك؟ وهتروح لربنا وانت في القبر ان شاء الله كده والقبر والع بيك. هتلاقي كل الناس اللي ماتت ديت على ايدك هتيجي تمسك في زمارة رقبتك كده اهو بغل كده، واخد بالك؟ وهتطلع زورك في ايديها، وهيطلعوا قلبك من جوه وياكلوه. انا اسف ان انا بتكلم كده، بس انا مغلول من العالم دي، عايز افش غليلي بصراحه يعني. فتخيل كده بقى ان ده هيحصل لك. اهو ده الغرقان. فهتكون في القبر غرقان، ربنا هيغرقك في نار جهنم عشان انت اذيتنا نفسيا. الله ينتقم منك يا اخي. حسبي الله ونعم الوكيل فيك وفي كل ظالم معتدي على كل مسلم. فلذلك اللي هيحصل لك ان شاء الله هو ده. هتخش القبر بقى يا غبي يا ابن الغبي، وان شاء الله باذن الله تعالى هتموت وتغور في 60 دقيقه واحنا قاعدين في الدنيا منعمين، والحرب هتقف وكل حاجه وقفت اهي الحمد لله. وانت هتخش القبر لوحدك بطولك باذن الله تعالى، بس بعد ما ربنا يشوي جتتك بنارها. نارها كده تولع فيك الاول، تلتهم كل اعضاء جسمك واحنا شايفينك كده، وبعد كده بقى حضرتك تموت وتخش القبر وتتحاسب بقى. اهو ده حال الانسان الغبي يا جماعه. مين هو الغبي بقى بعد كده لما يجي نسالك نقول لك من الغبي؟ الغبي هو الذي ضيع كل حياته في اعمال لا ترضي الله. ضيع نفسه بغبائه. ان الانسان الذكي هو اللي ما بيفرطش دقيقه واحده في الدنيا الا ولابد انه يرضي ربنا، زي سيدنا ابو بكر. انا ارى ان اذكى انسان في الدنيا بعد رسول الله هو سيدنا ابو بكر الصديق. مفيش بعد ذكائه. ما ضيعش لحظه الا وهو بيرضي ربنا. يسجد، يصلي، يمشي ورا جنازه، يطلع فلوس لله، وهكذا. يبقى منام زي ده الغرق دلاله على الذنوب والمعاصي التي كثرت في حياه الحالم، وعليه ان يتقي الله عشان ما يكونش غبي زي الاغبياء البهايم اللي ربنا ابتلانا بيهم، اللي انا بقول لك عليهم الصبح ده، اللي ان شاء الله نشوفه بيولع بنارها عشان قلبي يرتاح وقلب كل مسلم يرتاح. شكرا والى اللقاء.